أوكرانيا شاركت في إسقاط جيش صدام حسين بلواء مدرع، فهل تدفع الثمن الآن؟ في 20 من مارس من عام 2003 بدأت عملية غزو العراق بقيادة تحالف يضم الولايات المتحدة وبريطانيا ودول أخرى بقوات قوامها 200 ألف جندي. شاركت أوكرانيا في عملية الغزو باللواء الخامس المدرع الميكانيكي في الفترة من 17 من أغسطس عام 2003 إلى مارس عام 2004. يتسلح اللواء الخامس بمدرعات من نوع BTR 80 ودبابة T64 وT84 وT72 السوفيتية. كانت مهمة اللواء الخامس فرض السيطرة والأمن في محافظة واسط العراقية، واستطلاع وتدمير جيوب المقاومة العراقية والقوات المتبقية من الحرس الجمهوري الموالي لصدام حسين، وتقديم الدعم للحاكم الأمريكي في العراق بول بريمر في إعادة بناء الإدارات المدنية لتعزيز الأمن الداخلي، وتشكيل وتدريب كتيبة من فيلق الدفاع المدني و3 كتائب لقوات حرس الحدود، كما تولت حماية الحدود الإيرانية العراقية وبعض المنشآت الحكومية. أوكرانيا كان لديها خامس أكبر قوة منتشرة في العراق بعد الولايات المتحدة الأمريكية وبولندا وإيطاليا بحوالي 1600 جندي، وتتحمل مع شركائها في التحالف مسؤولية الحقبة الأكثر دموية في تاريخ العراق، التي وصفها الجنرال تومي فرانكس قائد حملة الغزو على بغداد، والذي قال عن كثرة عدد الضحايا: نحن لا نعد الجثث. إذ لا توجد إحصاءات رسمية عن عدد الضحايا في تلك الحرب التي تواصلت بوحشية لا مثيل لها. بعض التقديرات تتحدث عن مقتل 654 ألف عراقي وفق دراسة قامت بها جامعة جونز هوبكنز الأمريكية. ودراسات بريطانية خاصة بهذا الشأن توصلت إلى مقتل 1,033,000 عراقي، فيما رجحت مصادر أخرى إلى أن ضحايا الاحتلال الأمريكي تخطت 2,400,000 قتيل عراقي خلال سنوات الغزو وأعمال العنف المختلفة التي تولدت عنه. بوتين يحول أوكرانيا إلى العراق. يوشك فلاديمير بوتين على اتخاذ نفس الخيارات الخاطئة التي اتخذها جورج دبليو بوش مع نفس النتائج المروعة لغزو العراق. ومثل المراحل الافتتاحية لحرب عام 2003 سار الغزو الروسي لأوكرانيا بشكل جيد بالنسبة لموسكو حتى الآن، إذ نشر بوتين قوته خارج شرق أوكرانيا وتمكن من تدمير أكثر من 800 منشأة من البنية التحتية العسكرية في أوكرانيا منذ بداية الحرب الروسية، وتدمير 14 مطارا عسكريا و19 موقع قيادة و24 نظاما صاروخيا مضادا للطائرات من طراز S-348 رادار. بالإضافة إلى ذلك تم استهداف 8 زوارق تابعة للبحرية الأوكرانية. ومن غير المحتمل أن يتمكن الأوكرانيون من مقاومة الجيش الروسي في هجوم مباشر، لذلك يسعى الأوكرانيون إلى جذب الروس داخل أراضيهم في حرب عصابات تزيد من نزيف دماء الروس، وقد تعمل هذه الاستراتيجية بشكل جيد للغاية لصالح أوكرانيا. وأنت عزيزي المشاهد، هل تعتقد أن أوكرانيا الآن تدفع ثمن مشاركتها في حرب العراق منذ 19 عاماً؟